الخنازير البرية حيوانات عدوانية للغاية، قوية ومرنة، لقد تكيفوا للعيش في ظروف قاسية، ويمكنها في كثير من الأحيان أن تصيب كلبا بأنيابها الطويلة والحادة. هذه الأنياب يمكن أن تتسبب في إصابة الكلاب بجروح خطيرة. الكلاب لديها مخالب حادة وقدرة عالية على الشم والجري والعثور على الحيوانات البرية، ولكن عندما يتعلق الأمر بالخنزير البري فالأمر يختلف تماما. سوف يعمل الخنزير الوحشي بشكل عام لتجنب الصراع مع الكلاب، ولكن عند المواجهة ستنشأ معارك طاحنة للبقاء على قيد الحياة. الكلب أفضل صديق للإنسان. هذان المخلوقان على مستوى عالي من التفاهم منذ القدم. تتميز الكلاب بسرعة التدريب والقدرة على التحمل والرشاقة، ومن أقوى الكلاب المنضبطة في العالم الكلاب البلجيكية. إنها قابلة للتدريب ببراعة فائقة ولديها ذكاء خارق، لذا تستخدم في تدريب المخابرات ويستعان بها كشرطي في بعض البلدان. الكلاب العسكرية البلجيكية تتطلب تدريبات عالية الكثافة لتحافظ على لياقتها وقدرتها المهارية، وبالرغم من مزاجها الانفعالي في بعض الأحيان إلا أنهم يكونون مرحين أيضا. الكلاب البلجيكية لديها الحيل وخفة الحركة مما يمكنهم من إنجاز مهامهم ببراعة فائقة. يمكنهم تسلق الجدران العالية، كما يمكنهم أيضا القفز بسرعة فائقة لمسافات عالية. تستطيع بذل الكثير من الجهد والقيام بالحيل المعقدة للغاية، مما يجعلها واحدة من أفضل الحراس في العالم. روتوايلر هو نوع من الكلاب واسع الصدر، ويعتبر هذا الصنف ذكي للغاية، ومن السهل تدريب هذا الصنف من الكلاب، ويمتاز هذا الصنف بالقوة والسلطة، فهو قادر على إنزال رجل بالغ على الأرض في ثوان معدودة، ويمكنه القيام بأعمال خفة الحركة، ويمتاز بالوفاء الشديد لصاحبه. الراعي الألماني هو ثالث أذكى كلب في العالم، ويتميز كلب الراعي الألماني بحماية عائلته وإخلاصه لها ومراقبته لأي تصرف مشكوك أو مريب، وخاصة من قبل الغرباء. وعلى الرغم من أنه أليف مع الحيوانات الأخرى إلا أنه قد يكون مهيمنا وحازما أيضا. ويشار إلى أن كلب الراعي الألماني ذكي جدا وقادر على القيام بالكثير من المهام. هذا الكلب نشيط ويحب القيام بالكثير من الأشياء. إنه على استعداد للتعلم، ملتزم جدا بمهمة معينة، وهو حريص على إرضاء صاحبه. لديه طاقة عالية وعقل نشط. كلب دوبرمان هو واحد من أفضل سلالات الكلاب في العالم. لديه القدرة على التدريبات العالية ومنضبط للغاية. كلاب الدوبرمان ذكية جدا وتحب إرضاء أصحابها. تعتبر كلاب الدوبرمان واحدا من سلالات الكلاب ذات الأصل الألماني التي بدأ ظهورها في عام 1390، وتعد هذه الكلاب من أكثر الحيوانات الأليفة شيوعا، وتتميز بالوفاء والذكاء. وقد تم استخدام كلاب الدوبرمان في الأعمال البوليسية أو ككلاب حراسة. تنتشر هذه الكلاب في العديد من الدول بسبب حيويتها ونشاطها، كما أنها تعد من الكلاب ذات الحجم المتوسط والشعر الخفيف والجسم الرياضي. يعتقد الكثير من الناس أن سلالة كلاب الدوبرمان من الكلاب العدوانية والشرسة، لذلك يقوم العديد من الأشخاص بتربيتها ضمن كلاب الحراسة، ويعود السبب في ذلك إلى حجمها المرعب والكبير، بالإضافة إلى أنه يقوم بمهاجمة الغرباء بأمر من صاحبه، مما يجعل منه كلب مثالي لمساعدة الشرطة أو الحراسة أو الاشتراك في المعارك والحروب. ولكن جسم كلب الدوبرمان القصير وذكائه يجعلانه من أفضل الحيوانات الأليفة، ويمكن تصنيف هذه الكلاب ضمن أكثر الكلاب ذكاء. دوغو أرجنتينو. تم تربية كلب دوغو أرجنتينو لاصطياد الخنازير البرية وغيرها من الفرائس الكبيرة. ويتميز بالنشاط الكبير المصحوب بعدم الخوف والقوة والقدرة على التحمل، ونتيجة لذلك يتطلب كلب دوغو أرجنتينو القوي ذو الطاقة العالية الكثير من التمارين اليومية،
هو المالك الذي يمكنه توفير التدريب المبكر المتوازن للكلب، حيث أن أصحاب الكلاب ذوي الخبرة والثقة هم الأفضل لتربية واقتناء كلب دوغو أرجنتينو. هذه ليست سلالة للمبتدئين على الرغم من صداقته مع البشر، إلا أن بعض كلاب دوغو أرجنتينو قد يبدو لها سلوك عدواني في بعض الأحيان. العديد من كلاب دوغو أرجنتينو لديهم أيضا محرك افتراس عالي. وأخيرا، نتمنى أن ننال إعجابكم، وشكرا.